خلافاتي معك تشبه خلاف الروح والوجدان، فلا روحي تفارقني ولا فارقت وجداني، غلاك اللي سكن داخل عيون العاشق الولهان شغلني عن خطاياك الحقيقية وألهاني، وصبري على الجروح اللي أكابدها بدون إعلان، رفعني في مراتب حبك الشاهق وأعلاني، بدون شعور أبحث في متاهاتك عن العنوان، ولما أنتبه ألقاك متواجد بعنواني، أموت بحبك أحيانا وأحيا فيك بعض أحيان، وفي الحالين كان اللي قتلني نفسه أحياني، ومن يدحق أثر رجلك برجله يتعب وينهان، غرورك زايد عن غيرتي تامرني وتنهاني، وأشغل فيك خلق الله وسخر لك ملوك الجان، وأقول أفضل قصيدة قالها المجني في الجاني، رسمتك لون واحد واتضح في صورتك ألوان، ولا دريت الخلل هو فيك أو في ريشة ألواني، غرورك يزعج الرقة ويخفيها قدر الإمكان، وأشوفك تجمع الضدين شيء ما هو بإمكاني، وقسوة صخرة الجلمود في أحشاء غصين البان أشياء ما لها تفسير في تفسير للباني، إذا رباك ربان الهواء وجدك الربان، أنا الربان لي بحر الهواء بالموج رباني، ولو لك عقلوب الناس سطوة خالك السلطان، أنا من تسجد جباه القوافي تحت سلطاني، ومن يجعل قوافي الشعر ترقص عاصوات الدان، وسمعت الأصم المبعد الشطحات والداني، وشعري صار للشعر الحميني مرجع وميزان، فما سلمت بيوت الشعر لولا عادل ميزاني، زرعت الأرض من فيض المشاعر نرجس وريحان، وفصلت المعاطف للنجوم برورد ريحاني، ولا بقول لو للو تفتح باب للشيطان، ولكن فتنتك أقوى من الهامي والشيطاني.